يا ساتر يا ساتر يا ساتر. جماعة، اكدوا لي على هذا المنظر، بسم الله ما شاء الله. ما راحش نقول لكم وين جاي هذا الشاطئ، بصح نخليها عليكم ونشوف est-ce que تعرفوه ولا لا. كل ما تزيد تهبط شوية يبدا يزيد جمال الشاطئ، تشوف اشكال الصخور والناس plonger وتعوم، وانا ما كان عليا غير نريح ونتامل في المنظر. وهنا وين جا الوقت باه ن plonger ونبرد على صحتي، بصح في هذه اللحظة ربي سترني، زلقت رجلي، الحمد لله على كل حال. بصح رغم هذا الجمال كامل كان حاجة ما عجبتنيش، زعما واش هي؟ دير abonner وتسنى جديد، ايا سلام.